انسب. سراقة موجود. سراقة وين سراقة؟ تعال. سرق الجوال. يلا يمكن يفوز بالجوال ان شاء الله. الثاني حق المرسلين وحق شو اسمه فضيل. طيب طريقة اللعبة تدورون حول هذا الكرسي، واضح؟ حول هذه الكراسي، ولما أقول لكم اجلس تجلس مباشرة، ولكن الشرط الأساسي هو ماذا؟ ألا تلمس الكرسي. ألا تلمس الكرسي. نعم. خلال أي نعم خلال الجري حول هذا الكرسي لا تلمس الكرسي. خلال الجري حول هذا الكرسي لا تلمس الكرسي. خلاص؟ يلا نبدأ ببركة الله. حطوا المكان يا شباب الجمهور. ابتعدوا وسعوا لهم. يلا ابتعدوا. طيب لما نقول 3 تبدأون، ولما أقول لكم وقت اجلس تجلس مباشرة. يلا حركوا يا شباب. بسم الله. وين اللاعبين؟ 1 2 3 4 5 6. طيب عندنا 5 كراسي، ففي أول مرة ما يجلس إلا 5. واحد يطلع برا يخرج خارج. طيب بسم الله على بركة الله. بسم الله. يلا ابدأوا. ابدأ. العب فوق الملعب. العب. اجري. ما فهمتم؟ فانتبهوا إلى الكلمات. هل أقول اجلس أو اجري؟ فهمت؟ يلا بسم الله. يلا اجروا. بسم الله توكلنا على الله. ما شاء الله هذا الدب كمان ماشي زين ما شاء الله. بسرعة. اسرع. يلا لا تجلس كرسي. ايوه صراحة. يلا والآن دور كبير جدا. هؤلاء 5 لاعبين. يلا امشوا بسرعة. بسم الله توكلنا على الله. وهذا القائد في الثوب يمشي بسرعة. وهكذا ما شاء الله. اجلس. تطلع ثاني مرة إذا مسكتها هكذا الكرسي تطلع برا. اسمع لما أقول لك اجلس. بسم الله. حركوا. يلا يا شباب. يلا ما حد يكون بعيد من الكرسي. يلا اجري بسرعة يا أخي. أصلا ما قلت اجلس، قلت اجري بسرعة. بس واحد الذي فاز. أنت فزت. من الذي فاز؟ لا هو هذا. كيف؟ يلا مرة هذا الإنذار الأخير. It is the last warning. اسمع ماذا أقول اجلس أو اجري. لازم تفهم تميز الفرق. أصوات. يلا بسم الله. ما شاء الله والله هؤلاء مجتهدون جزاهم الله خير ويمشون. والآن أقول لهم ماذا أقول لهم؟ اجري ولا اجلس ولا ماذا أقول لهم؟ اجلس. يلا والله حظا سعيدا إن شاء الله في فرص أخرى. يلا بسم الله. ما شاء الله تبارك الله. هؤلاء الشباب متحمسون جدا لا تمسك الكرسي يا أخي. أثناء الجري لو مسكت الكرسي خلاص تطلع برا. تطلع برا. تطلع ما تطلع. لا. يا اخوان ما شاء الله هؤلاء الشباب متحمسون مجاهدون مساندون. بعيد عن الكرسي بعيد. يلا الآن الشباب متحمسون جدا.
انظر لا تمسك الكرسي، اذا مسكت اي مره خلاص تطلع برا. يلا يا شباب بسم الله. والله ما زال ما شاء الله الدب هذا ممتاز. يلا اجري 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 بسرعه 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 بسرعه. لا لا يلا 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 يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. وهكذا الشباب. ماذا؟ يلا خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. وهكذا بدأ الشباب يجرون والله هذا الكرسي كرسي الذهبي. والله اتمنى بجلس وانا باخذ جائزه، ولكن يلا جرب. بسم الله. وهكذا شباب. بسم الله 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 بسم الله. يلا كن بعيدا كن بعيدا لا تكون قريبا. اقل شيء this is your range. بسم الله الرحمن الرحيم. امشي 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 امشي. النظر في الكرسي يا خلاص بسرعه بسرعه. يلا اجري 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 اجري. والله تستاهل الجائزة بعد هذا السقوط. يستاهل جائزة. وينه يا مرسلين؟ ما جاء حتى الآن. سجل اسمه يا شيخ الآن. سجل اسمه. سجل الآن نعطيك جوائز. يلا أعطوني 5 كراسي.